كان عمري موهبة في سبيل الله، كان عمرك موهبة في سبيل الله. ولا إله ولا إله ولا إله ولا إله ولا إله. كان عمري موهبة. السلام عليكم. يا كان عمري موهبة في سبيل الله. السلام عليكم، فيديو جديد، طنارة قشعف. ياسين ديما حاضر معنا. ديما حاضر انا. السي ياسين مرحبا. الشيخ ياسين مشى. مشى. صافي تيعاود مشى يرجع. للقطر. لا قطري هو. ايوه. هيا. من عائلة القحطاني. ماشي من جهة اخرى هذوك القحط. لا. انت تعرف الشيخ ياسين، زعما السي ياسين سامحني. نبداو الفيديوهات بلا ما نطولوا مع عائلة القحطاني. دابا يكومونتيو لينا ولا مرحبا. كونتاكتيونا ولا شي حاجة. المهم انا اللي هضر معايا بيقول ليه هضر مع الشيخ ياسين directement. بحال ال manager تاعو. هضر مع السي ياسين ال manager ديال الشيخ ياسين. Let's go. اش هو هذا جيبو يقتلو. خريطة الكنز. اقطع عليها البحورة. تساخة واش كي ولا من قنت لقنت. اي طارزة. وفي الاخر ما تجي القوي. ها؟ هي مقلوبة كاع ما شفتها. داير 25 لقى الكنز. زيد وتا الكنز زيد. باينة بغيت تصدم شي صدمة خيالية. ما كاينش المزاح، قلت لك صدمة خيالية. قلت لك صدمة خيالية، حاجة طبيعية. واش انت ناوي تقتلو بغيتي الكنز؟ حاج هربان. انت النية القلب ديالك بعدا ما يمكنش انه ياخذ الكنز، ما يستاهلوش. ناضي الحاج ياك. ما عندي ما نقول. تبا لك. حنا خدامين على واحد القانون جديد ان شاء الله في 2025 غادي نطبقوه. الزواج ما غاديش يبقى عقد مدى الحياة، غيولي عام عامين قابل للتجديد. شحال هادي كنتي كتكري شقه، دابا غتكري فتحه. دابا كاينه contrat، ما كاين لا دول لا خطوبه لا دفوع لا مهر لا عرس لا زواج لا هو، وما كاينش الطلاق عاوتاني، كاين فسخ العقد، ما كاين لا محكمة اسره لا نفقه لا متعه لا والو. ابيكي ليا مع راسك. ماشي لعاب هذا. الانتقالات الشتوية والصيفيه. فسخ العقد. هذا الفيديو هضرت عليه في الفيديوهات اللي فاتوا، ولكن هذا دابا جا السيد تيهضر. سامحونا الا كان خسر الهضرة، ما فراسيش انه بغى يخسر الهضرة. المهم السي المونتاج زكي معنا الله يرحم الوالدين، فيديوهات عائلية. المهم اش بان لك السياسي في هذا التخربيق هذا صاحبنا؟ هذا ما plan ما والو. هضرت انا في الفيديو اللي فات. المهم حنا من نشريو العقد، شي فيديوهات اللي فاتوا هضرت على العقد جديد العقد. هضرت انا دابا هو normalement قانون. دوك النواب بعض المرات تيرجعوا تيحطوا قوانين، ولكن باش يتصادقوا دوك القوانين خص يتفوطا عليهم كلشي. Bien sûr ما كاينش اللي يفوتي على هاد البلد هادي، حيت هادي كما تنقولوا ضرر للمراة، ضرر للاولاد. الرقيع هذا واش انت ما فهمت انا كيفاش فكر هاد بنادم هذا اللي تيهضر بحال هكا، اللي بغي يدير الزواج زعما بغاو قانون الزواج بحال هكا عامين بحال هكا الزواج. تشتات هذا داك اللي باقي في مصر. حنا متبعين الشريعة الاسلامية، داك سميتو تقول لي داك الشرعي. اييه الزواج الشرعي. تزوجي لا لا تيديروها السواعده وداك الشيء، زواج المتعة هي تخربيق هذاك الشيء. المهم حنا اللي تنعرفوا الشريعة الاسلامية ما فيهاش هاد التخربيق، والمغرب متبع الشريعة الاسلامية. سالينا، اللي بغى يرجع يمشي يرجع بعيد. Next. هذا مريض. قايد قال لك حصل واحد داير راسو ما كيتمشاش، كاينين منهم عادات. هرايديك هرايديك والنظاره، جمع ديك، طلق ديك الرجل اللي طاوي. ها ايوا. هادشي اللي كاين. وانا ما ديريش هكا، وانا ما ديريش هكا، جي عندي البيرو مرحبا بك، ما ديرش هكا، ما تبقاش. امين امين، غير ما ديرش هكا، هادشي ما ديروش. هات انا نوض قاعد بسلاسل، نوض قاعد. اش هاد الحالة انت زعما؟ اشني محشومه اصاحبي، اش هدير اش هدير، تترزق الله ماشي بهاد الطريقة. قال لك تترزق الله. التحايل، واش فهمتي، تتفايل على راسك اصاحبي، محشومه والله انا عارف. لا العواشر هذه. لا لا تيفايلوا على راسهم بهاد اللعيبات هادو. مرحبا بك، نعطيها لك، قلتها لك واش قلت. اش باقي بغيتي؟ شو القايد اش قال لك؟ القايد قال ليه بغيتي شي حاجة جي عندي نعطيها لك. قيد العمر هذا. ولكن شي سوق هذا، شي سوق شعبي، سوق اسبوعي ولا شي حاجة. عرفتي لا اله الا الله. البوليزاريو قال لك تطالب استقلال تندوف. يلا مرحبوا بهم في الاخر، عياو يصرفوا عليهم في الاخر بغا يستقلوا. راه هاد الهضرة عييت ما نقولها، عييت ما نقولها في الفيديوهات، تنقول لكم راه هذيك تندوف في الاخر بتخرج لكم من الجنب. كانوا عياو ما ياكلوا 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 من عندكم، في الاخر بغا حطيتوهم في ديك تندوف صافي، بغا ياخذوها لكم وبغا يخرجوا لكم من الجنب. ايوا كل بنيتو لا اله الا الله. عندهم دايرين واحد الراية بحال فلسطين. الصحراء الغربية ما كاينش حاجة. شو الضحكة باقي طويلة، انا نكملوا الضحكة ديال ديك شيماء. كيفاش هذيك اللي سبات الحجابيين قالت لهم ايه هذيك ناخذ Disgusting. Next. Baba, bu nasıl bir koltuk? My Turkish father Moroccan style sofa. قال لك يسأل أبا التركي من أين أحضر هذا الديكور من الفراش؟ قال له من المغرب. الناس اللي عارفين ايش كاين. قال له الجزائر. Güzel ya, çok güzel. Çok güzel, sevdik. Sevdim. Burası rahat edebilir misin? Ha, çok iyi ya. Ha biraz yuvarlandı, orada uyurken Ecbo. böyle yuvarlandı böyle, yura düşüyorum gibi oldu. الحمد لله الصالونات موجودين في المغرب، الحمد لله كل شيء موجود. عندهم اخوتي انا كل نهار كندوز من هنا وكنوقف عند هاد السيد هذا كنصلي. هادو هما ناس اللي كيفكروا الاخيرة. والو شنو مال هاد الكتابة في شكل؟ اللهم ديالهم الوحيد هما يرزقون والهم ديالهم الوحيد. هو الهم. المهم هادو باينة تيفكروا في الاخرة، ما فهمتش علاش ما تيكتبوش الكتابة مقاده. المهم والهم ديالهم الوحيد هما يرضيو الله عز وجل. انا نشوفوا هاد الناس الظهر ما كنصلي عنده العصر نتاعه كيحط الماء مسكين ما شاء الله في وسط الطريق. على حساب الوضوء شتيها، على حساب الوضوء كتدخل لهنا بسم الله. انت يوميا كندخل داير الناس اللي يجلسوا راه كيديروا الناس اللي كيجلسوا ما شاء الله. كتدخل جوامع في وسط الطريق ديال الوضوء هما كاينين. شي واحد ما عندوش نهار داير عليه هنا الصلايات، عندها صلايات. شي واحد طاحوا ليه نضاضروا وباقيين هنا حتى واحد ما امنوا الامان. داكشي يا سلام والله الا يا سلام بالله. ما شاء الله الماء بارد موجود راه هو بسم الله. كتدخل السوارت هذا شي واحد طاح ليه السوارت باقيين هنا كاين شي يقرب لهم. الماء كاين موجود، داير بطانيه كبيرة ديال الماء. ها انت اخويا بسم الله، ها انت الماء موجود وبارد الله العظيم. ويشرب والله لا الناس اللي تيفكروا في الاخرة وزال هذا الشيء تبارك الله. عليك العين بسم الله بالله العظيم. شي واحد كيقول لك انا بغيت الدنيا وكيجري فيها، ها انت والماء. سبحان الله. ايه لا اله الا الله. لا it's good idea تجي الحسنات. هادشي اللي كاين، الله يجعلنا كاملين نديروا علاش نوجدوا لاخرتنا. لا اله الا الله. الله يسر، والله يسر لهذا السيد اللي دار هادشي حيت غزال، ما عندي ما نقول. الله يجعله في ميزان الحسنات ديالو، والله يتبعنا ليه حتى حنا ان شاء الله نديرو علاش. We are Moroccans, from the Atlas Mountains to the Sahara Desert. We are united. We are the Kingdom of Lions. ما الفيديو قصير بزاف، بحال الفيديو ما خصوش يكون قصير. خصنا نشوفو بزاف. ال Kingdom of Lions، Kingdom of Morocco. نبدا. هي لقيتها خفيفه. نبدا. لا لا، بحال هادشي خصو يكون اكثر.